هلو اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. وانا رايحه اعمل شوبينج او اجيب طلبات البيت لازم يكون عندي سيكشن مميز. اكيد عندنا كلنا، كل حد فينا عنده سيكشن مميز لازم يقف قدامه ويسرح ويبقى عنده شغف انه ياخد كل اللي على الرفوف. طبعا انا احب سيكشن لقلبي هو البن والنسكافيه من اهم الحاجات اللي لازم اقف قدامها كده بصراحه مسافه. البن ده عندي حاجه الحمد لله مميزه جدا. طبعا بقى انواع البن كتير، عندك عبد المعبود، هنا القهوه العربي، بن السلطان، والقهوه الخضراء، بن النجار، فاروق باشا ده نوع بني تحفه. بن النجار ده خطير على فكره يا بنات. الناس اللي بتختار او اللي بتحتار سوري في انواع البن، دول من اهم انواع البن بصراحه المميزه اللي لازم تكون عندك لو انتي مزاجك عالي في البن. تمام. طبعا كل حد بيختلف لان المذاق والمزاج الاتنين بيفرقوا جدا. بن شاهين، الاسعار حقيقي حقيقي ربنا يرحمنا. الواحد لو هيبص على الاسعار مش هياكل ولا يشرب ولا يجيب اي حاجه. حقيقي ربنا يكون في عون الناس كلها ويعين كل حد على حاله يا رب. ربنا يكون مع الغلابه، اللهم امين يا رب. طبعا البن انواع كتير ودرجات التحميصه بتفرق ودرجات التحويجه بتفرق. في ناس بتبقى حابه نوع البن الساده، لا المحوج، لا الغامق، تحويجه وسط، تحويجه زياده اكسترا. قولوا لنا كده في الكومنتات بتحبوا نوع بن ايه وتحويجته ازاي، وانتوا ايه اكتر، قهوه ولا نسكافيه ولا شاي بلبن؟ مزاج الناس الطيبين الشاي بلبن ده. قولوا لي كمان ايه اهم سيكشن بتحبوا تقفوا قصاده لما بتروحوا اي هايبر او اي ماركت تجيبوا منه طلبات البيت. هنا بقى النسكافيه والكريمر يا عيني. انا الحقيقي ماليش قوي في الكريمر، بس يعني اوقات كده لابد مره ولا حاجه. نسكافيه جولد ده من اهم واحب النسكافيه بصراحه، لذيذ كده وسبيشال، حاجه محترمه. والبلاك فورست، البلاك روست سوري، وهنتز، نسكافيه هنتز الألماني ده تحفة تحفة تحفة. بصوا بينزل في قلبي كده رهيب. اهو بلاك روست، الناس اللي بتحب البلاك قوي ربنا يرحمنا. بتاع الصغنططة دي، البرطمان الصغنطط ده ب75 جنيه، يعني بصوا الحمد لله الحمد لله. اهو هنتز الألماني رهيب، يعني الكوباية بصوا كده رهيبة حلوة قوي، بتعمل مزاج حلو، احلى من جولد كمان واعلى من جولد كمان. قلت اعمل معاكم كده فيديو خفيف لطيف، يا رب يكون خفيف عليكم. برعاية الله، باي باي.